الوضع تعبان، من بطلت من كنت على هسه ما لقيت شغل. هذا بالفلافل اللي قلت لك عليه، ما شفت شو غاية عامل؟ ايه رحت له، لا غاية عامل بيع تمر من 9 الصبح ل 12 بالليل، ويطيب اليوم 10. اللي يقرا قاعد يريد واحد يعيش، وش يعيش يمه؟ مقضي وقته كله يمه. خليه يقول لك سوي لنا صفحة مال فيس، ومن ترجع من الشغل استقبل الزبائن. شعبالك ما قال عيني، قال اعطيك نسبة 4 دينار كل شخص يطلب دليفري، تخيل. ها ها ها، كان اشتغلت ونفيدك. انا دائما ب3 بالليل اجوع ودز دليفري فلافل. عوفك من يمه، هذا واحد تعبان ويريد يستغلك. لا شو اسوي؟ ما حد يشغلني. عمال لينا الدوحة متفق وياهم مقاولين، قالوا اذا ما يجي يعتذر مني قدام العالم ما حد يشغله. لا تنسى دعبول، احنا هم زودناها وياه، وطبعا لو ما غبائك كان ما انفضحنا. لا تفكر يا جبار. با دعبول، هاي صفحة مال تليجرام ينشرون بيها من يريدون عمال. والله شوف احجزها لك. شكلي حطلب شاي لاخ. شوي جات من دكاترة الفلافل قبل شوية. شوفوا لقيت شغلة شكلها زينة ومرتبة. بس شنو هي؟ رايدين عامل بصالة ك waiter. مو يعني مي، يعني رايد لهم واحد يصب لهم مي. لا اثول، waiter هذا الشخص اللي ياخذ احذية الناس قبل ما يفتح المطعم، احيانا ياخذهن ويطفر. مرة صارت وياي يم حامد ابو العنبة. شنو السالفة وياكم؟ شنو هالوضع؟ ليش الغبا وغاسل اللعب بيامكم؟ سموا ثولان. waiter هذا الشخص اللي يقف قدام الحمامات ياخذ منهم فلوس مثل ما يشوفون بالزوراء، وانا هي صالة فماكو زرع وختلات، فيضطرون يطبون للحمام، يعني شغلة ذهب ترى. خوش شغلة، بالله خابرهم وشوف وين صايرين وش قد يطوق. وأنا شي عايزين واحد وسيم وجذاب، لحد هسه ما أعرف شو دخل بالسالفة، بس أنا أحلى من لميس من مسلسل حريم السلطان. فلفول ظهر دعبول ضرب راسه بالشحاطة، قام يخربط بالحكي. وكنا مستر بين طالع. من غبائه، لميس اصلا من سلسلة العشق الممنوع. انشبوا ترى داس معكم، يلا صرتوا عقابهم. الو، انتو شركة رياح النفيسة؟ اقصد الفسية، عندنا عامل waiter بصالة مو؟ ايه احنا رايدين واحد. وش وقت المقابلة؟ وين مقر الشركة؟ قابل باكر الساعة 12 الظهر، موقع الشركة ام كهرمانة. okay حكون حاضر. لا هي هسه باكر حروح الكهرمانة، بلكي تلقى شغل.